تسكتي ولا نجيك يا عيسى راجل. ودوك تخلوني نهضر ولا لا لا؟ هدري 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 هدري، وش بيك؟ صح، مراد يجوز ال permis ويقدر يخدم بالطوموبيل. معليش، شو في هذا؟ واش بك تمص في القارص؟ مانيش عارف، ونخدم بهذيك الطوموبيل هذيك؟ oui monsieur، بهذيك الطوموبيل. بالسياسة تفهموا قبل العقل، روحوا واحدة، خذوا راي، والله العظيم خذوا راي. العقل ما بقاش. انا نحب دوك الدراهم يدخلوا لهذا الدار باش نولوا عائلة كيما الناس. مراد يخدم طاكسي. le taxi دي clandestin ولا واش؟ كيفاه نخدم clandestin وبهذيك الكروسه هذيك؟ هو علاش لا لا؟ ياك تمشي. المشتري يطلب منك تنقلو ماشي تبربرو يا خويا العزيز. وتعمل فيه مزية. هي بالذات. هيا نوض واحد منكم يعطي الكلاب ولا سكت عليا هذه. مين انا عندك لما ما يسمعش؟ خلاص في هالدار انا. روحي يا بنتي روحي. مراد، كونك عاقل وخذ رايي. كيفاش تحبيني نستنى كيما الكافي داخل الكروسه وقتاش يجوا المشتريه؟ إي واش فيها يا وليدي؟ شوف، لو كان تخدم هذه الخدمة هذه كماله نتاعك ما نحبش نشوفها في الحومه هنا. ما علي يا سيدي، يجوز ال permis ويروح من هذه الحومه اللي راك معروف فيها كي البشاغه نتاع زمان. هيا نغضبك، والله نكرفص ايامك كاع. هذا خلاص. والله ما جاتش عيب نكب لك القدرة هذه على راسك، شرفت لك راسك قاعد تربطو. كيفاش هذا باشق هذا معروف؟ لي انا كنت بيوع؟ لي انا بيعت خوالك في لاصاص انا؟ أوه يا راجل، واش خلاص. قلت لك؟ خلاص، ما كاين والو، ما كاين والو ندير. تاع زمان هذا. خلاص امشي، كل واحد يقبل، امشي عند والدي، ما كاين والو سيدي، ديروا واش تحبوا، وين تحبوا، كيفاش تحبوا، خلاص سيدي ريح او. انت ما تاخذوش الراي. ما قلت والو، ريح. انت اللي ما تاخذوش الراي. خلاص يا بابا خلاص. شوف شوف ليا، شوف، والله والله شوف نرد الطاعة التامة والشاملة في هالدار. خلاص بابا خلاص خلاص. دايرين لي la révolte هنا ولا واش؟ خلاص ريح خلاص يا سيدي.